السلام عليكم mes chers étudiants كي دايرين صافا اموركم بخير espérons تكونوا بخير صحيحه هي هذيك دونك توجور في لا سويت ديال لا لوسون ديالنا لي فونكسيون نيميريك دونك لا بارتي 3 هذه ce qu'il fait غادي نشوفوا d'autres types de fonctions déjà on a fait deux types de fonctions رانا شناهم on a fait les exemples ديالهم عطيتكم les exercices درتوهم bravo à vous donc غادي نديرو لا سويت ديالنا غادي نشوفو deux d'autres types de fonctions غادي نشوفوهم دابا لو تيب الاول سي f de x égale ax au carré plus bx plus c ça marche دونك هاد لا فونكسيون هادي كيفاش كنتعامل معاها tout simplement هنايا تاني كنشوف هاد الكويفيسيون ديالي ça dépend على الكويفيسيون a دونك اول حاجه غادي ندوي عليها هما les variations de f et de la fonction f. Les variations déjà on a parlé sur les variations. Les variations هو واش la fonction croissante ou bien décroissante. يعني واش غادي ندير هاد السام بحال هكا ou bien ندير السام هابط بهاد la façon هاد. Ça marche. Donc pour avoir les variations de la fonction هادي je vais voir هاد الكويفيسيون a يعني ديال x au carré كويفيسيون اللي مع a اللي مع x au carré اللي هو a دونك الا كان عندي هاد a بوزيتيف طابلو دو فارياسيون اللي كيكونوا فيه لي فارياسيون ديالي كيكون بهاد لا فورم هادي جو مي هنا x جو مي هنا f موان لانفيني بلس لانفيني ردوا معايا البال هنا شنو كنحط موان b sur 2a موان b sur 2a دونك كنمشي كنحسب موان b sur 2a كتعطيني واحد لو نومبر كنجي كنحطو هنايا اوكي ابخي الا كانت عندي a بوزيتيف لا فونكسيون غتكون ديكروسونت حتى لهنا و ابخي غادي ندير اون فارياسيون كروسونت دونك لا فونكسيون كتكون ديكروسونت وهنا جو مي موان b sur 2a اوكي وفي هاد لا بلاص هادي كنمشي كنحسب f ديال موان b sur 2a يعني ليماج ديال هذاك العدد اللي خرج ليا داكشي اللي خرج ليا هنايا هو اللي كنحطو هنايا في هاد لا بلاص هادي ça marche دابا on va voir si a est négatif يعني الا كانت عندنا هاد الكويفيسيون a ديالنا نيجاتيف طابلو د فارياسيون ديالي غادي يكون بهاد لا فورم جو مي هنايا لا ميم شوز x هنا f هنا موان لانفيني هنا بلس لانفيني و توجور هنا سي موان b sur 2a après les variations de la fonction ديالي تكون croissante décroissante اوكي توجور في هاد لا بلاص هادي جو مي كنمشي كنحسب ليماج ديال f ديال موان b sur 2a يعني هذاك العدد اللي خرج ليا كنمشي كنحسب ليماج ديالو كيعطيني واحد لو نومبر هذاك لو نومبر كنحطو في هاد لا بلاص هادي ça marche d'abord on va faire des exemples donc avant d'aborder les exemples on va voir les courbes de chaque fonction يعني كل عندنا لا فونكسيون هي لا فورم ديالها هي f de x égale ax au carré plus bx plus c. D'abord on va faire la courbe les deux cas si a est positif ou la courbe si a est négatif. Ça marche. La courbe ديال هاد لا فونكسيون هادي كيكون بهاد لا فورم هادي donc toujours je prends le repère ديالي يكون orthonormé donc هنايا je vais prendre que des exemples après نديرو des applications ça marche donc إلا كانت a positif la fonction ديالي كتمشي عند la valeur مثلا هي moins b sur 2a donc je vais prendre moins b sur 2a par exemple غادي تجيني مثلا le point تجيني هنا par exemple هنايا هاد البوان غادي نسميها اوميغا لي كوردوني ديالها هما moins b sur 2a و f de moins b sur 2a ça marche هاد لا فونكسيون هادي غادي دير واحد لا كوب مثلا غادي تكون بحال هكا دونك قلنا ديكروسونت حتى لهاد لو بوين و ابخي غادي تطلع كروسون دونك لا كورب ديالي غتكون بهاد لا فورم ديكروسونت حتى لو بوين ديالي و ابخي دير كروسون دابا
il est quand عندي A négatif, donc la même chose, je prends un repère يكون orthonormé, or عندي هنايا. donc هادو ce sont des exemples. من بعد نديرو les applications باش نفهمو يعني احسن. ça marche. donc je prends هنايا toujours كنسميها oméga moins b sur 2a, f de moins b sur 2a. غير pour savoir راه c'est pas toujours غادي تجيني هنا. donc ça dépend على les coordonnées ديالها. les coordonnées كيف كنلقاهم هما هادو moins b sur 2a, f de moins b sur 2a. وكنشوف فين تجيني لو بوين ديالي. انا دابا غير كنعطيكم لا فورم ديال شاك كورب كيفاش غادي تكون. لا كورب الاولى غادي تكون ديكروسونت كروسونت، ولا كورب الثانيه غادي تكون لا فونكسيون كروسونت حتى لو بوين ديالي، وابخي كدير ديكروسونت. اوكي دونك هادو لي كورب في كل حاله. ديجا اون فيو هاد لا كورب هادي سميناها هي بارابول. دونك هاد لا كورب كتسمى بارابول. ça marche. غير هنايا كنزيد بارابول عندها لا تيت ديال هاد اوميغا كيتسمى لا تيت دو لا بارابول. ça marche. donc اوميغا هو لا تيت دو لا بارابول دو لا كورب ديال. اوكي دابا غادي نديرو دي زابليكاسيون بور ميو كومبروندر. يلا الدراري شوفوا معايا هاد ليكزامبل هذا ou bien هاد لابليكاسيون. donc je prends هاد لا فونكسيون f de x égale 2x au carré moins 4x plus 1. ça marche. دونك اول حاجه قبل ما نبدا هادي عقلوا على هذا. دونك هادي باغ ديفو خاصكم تكونوا تعرفوها. اول حاجه قبل ما تبدا في ليكزارسيس ديالك الا ما طلبهاش منك خاصك انت تحطها، او بيان راه غادي تكون ديجا في لي زيكزارسيس. اول حاجه كتحط هي انا غندير لكم ا سي دي دو اف دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. هنا هاد لا فونكسيون هادي اللي عطيتكم كيف كتشوفوا معايا وكيف شفنا ديجا في لي زيكزامبل ديال دي دو اف، هادي سي اون فونكسيون بولينوم. قلنا فونكسيون بولينوم دي دو اف ديالها كتكون هي لونسومبل ار. كنزيد ا كوتي كندير موان لانفيني بلس لانفيني، ا كوتي حداها كندير جوستيفيكاسيون كار اف اي une fonction polynôme. ça marche. donc هادي دي دو اف. ابخي دابا غادي نمشي لي فارياسيون ديال لا فونكسيون ديال لي فارياسيون. هنايا قلنا كنشوفوا الكويفيسيون ديال اكس او كاري هو 2 بوزيتيف. كنقول اون 2 اي بوزيتيف. دونك الطابلو ديال لي فارياسيون ديالي غادي يكون بهاد لا فورم كيف قلت لكم. غتكون عندي اكس هنايا اف موان لانفيني بلس لانفيني. هنا كيف قلت لكم كنحسب موان بي سور 2 انا غادي نجي نحسبها هنا اكوتي موان بي سور 2. عندي بي هي موان 4 مع هاد الموان ديال لا ريغل غتولي هي 4 سور 2 فوا ا. عندي هي 2 دونك 2 فوا 2 اللي هي غادي تعطيني 1. 4 سور 4 هي 1. غنجي نحطها هنايا. كيف شلنا في لو كور ديالنا قلنا ملي كيكون عندي ا بوزيتيف لا فونكسيون كتكون ديكروسونت بوي كدير كروسونت. ça marche. مزيان كتبقى لي هاد لا بلاص هادي خصني نعمرها. هاد الفيد هذا خصني نعمرو. باش غادي نحمرو قلنا كنمشي كنحسب اف ليماج ديال هاد واحد اللي خرجت ليا. انا حسبت موان بي سور 2 عطاتني واحد دونك غنمشي نحسب ليماج ديال. كيف كنحسب ليماج كنمشي لا فونكسيون كنعوض اكس بهاد 1. دونك شنو غتولي عندي هي 2 فوا 1 او كاري موان 4 فوا 1 بلس 1 ياك. دونك ملي غادي نعوض اكس بهذاك الشيء غادي تلقى نحسب هاد الكالكول هذا غادي تخرج ليا هي دونك 2 فوا 1 سي 2 موان 4 هي موان 2 موان 2 بلس 1 هي موان 1. فوالا جو ريبيت لو كالكول ديالي 2 فوا 1 سي 2 موان 4 بلس 2 هي موان 2 بلس 1 هي موان 1. ça marche. دونك هاد موان 1 هي اللي كنحط هنايا في لو طابلو ديالي. ça marche. دونك هذا كيتسمى tableau de variation. tableau de variation. عقلوا عليه. D'abord, on va voir ou bien on va tracer la courbe. La courbe C de F. Donc la courbe ديما هو C de F. Donc d'abord on va tracer la courbe. قبل ما نتراسيو لا courbe كيف مشينا في لي زيكزامبل اللي درنا في لو كور ديالنا ملي كنبغي نتراسي لا courbe ديالي كناخذ واحد لو طابلو كيتسمى طابلو دو فالور. دونك هاد لي طابلو كناخد فيه كيف قلنا x و f de x. ça marche. كناخد دي فالور دو x
دونك دو بريفيرونس هنايا ملي كيكون عندي لو بارابول كنبغي نرسم ان بارابول دو بريفيرونس ناخد هذيك لا تيت هي اللي او ميليو ونزيد عليهم دو فالور من ا droite et deux valeurs à gauche ça marche. دونك لا تيت ديال لا كورب او بيان لا تيت ديال لا كورب شنو كتكون ديجا؟ قلنا هي اوميغا، كنسميها اوميغا. اوميغا لي كوردوني ديالها ديجا عطيتهم لكم، او بيان نقدر نجبدهم غير من لو طابلو دو فارياسيون اللي هو هذا. هادي لا تيت ديال لا كورب، لي كوردوني ديالها كتكون ا موان 1. دونك لابسيس سي ا و لوردوني سي موان 1. دونك بلا ما نعاود نحسبهم اوتر فوا، غير ناخد غير لي فالور كتكون عندي هي لا تيت ديال لا كورب. دونك هي اللي كنحطها هنايا، كنحط ا و ليماج ديالها هي موان 1 وناخد دي فالور اخرين كبر من ا بيان سور و صغر من ا ونحسب ليهم لي زيماج. باغ اكزومبل جو في بروندر 2 3 هنايا جو في بروندر 0 موان 1. اوكي دابا غادي نمشي نحسب ليماج ديال كل فالور. دونك غادي نمشي نحسب اف ديال 2 نشوف شحال غادي تعطيني. اف ديال 3 لا ميم شوز، اف دو 0 و اف ديال موان 1. دونك هادو لي فالور خصني نحسبهم دابا. دونك دابا حنايا انا ديجا جي كالكولي لي فالور خرجوا لي هما هادو. ليماج ديال 2 هي 1، ليماج ديال 3 هي 7، ليماج ديال 0 سي 1 و ليماج ديال موان 1 سي 7. ملي كان دونك غادي نحط هاد لي فالور اللي حسبت غنحطهم هنا في لو طابلو ديالي. دونك ليماج ديال 2 شحال خرجت لينا 1، ليماج ديال 3 7 و ليماج ديال 0 هي 1 و ليماج ديال موان 1 هي 7. سا مارش. دونك ملي كنلقى هاد لي فالور هادو كنجي ناخد لو غوبير ديالي يكون بحال هكا اورتو نورمي، او عندي هنا هادوك التدريجات اللي غادي ناخد. دونك ناخد تدريجات. دونك انا خديت التدريجات ديالي بحال هكا بهاد لافورم. اول حاجه نبدا نرسم هي لا تيت ديال لا كورب ديالي اللي هي اوميغا. دونك انا حاولت نبدل نحط لكم لا كورب هنايا باش يكون كلير سا مارش. دونك خديت الغوبير ديالي، خديت التدريجات ديالي هما هادو. دونك جو في اسيي دو تراسي لا كورب. قلنا اول حاجه غادي نبدا باوميغا، هي الاولى غادي نرسمها. اوميغا كيف كتشوفوا لي كوردوني ديالها هما 1 موان 1. دونك 1 موان 1 دونك هنا فين تجيني اوميغا ديالي سا مارش. نحطها بحال هكا 1 موان 1. دونك فوالا اوميغا قلنا 1 موان 1 ها هي 1 موان 1. دابا غادي نحاول نتخاصي هاد لي بوين اللي كاينين عندي في لو طابلو ديالي. دونك خدينا 1 موان 1 تخاصيناها. دابا غادي نتخاصيو 2 1 2 1 ها 2 غادي نطلع عند 1 دونك غتجيني لو بوين هنايا سا مارش. دابا البوين الاخرى اللي هي 3 7 ها 3 وغادي نطلع حتى لعند 7 3 دونك 1 2 3 4 5 6 7 فوالا. دونك غتجيني تقريبا لو بوين ديالي هنايا، هادي هي لا بلاص ديالي. دابا غادي نبدا البوين الاخرى اللي هي 0 1 0 1 غادي تجيني 0 هنايا ونطلع عند 1 دونك هادي البوين ديالي. والاخرى غادي تجيني موان 1 7 ها موان 1 ونطلع عند 7 غتجيني تقريبا هنايا سا مارش. ملي كنلقى لي بوين ديالي كندير لونشينيومون ديالي، كنحاول نوصل ما بين هاد لي بوين مانيوالمون، يعني غير ما نستعمل لا مسطره لا والو. دونك فوالا غتجيني لا كورب من هنايا نبدا من ابخي غادي تطلع فوالا. وكنديباسي هاد لي بوين حيت لا كورب ديالي ني با ليميتي بهاد لو بوين حيت كاينين دوطخ بوين اخرين. دونك هادي هي لا كورب كنسميها كندير هنايا سي دو اف، يعني لا كورب ديال لا فونكسيون اف. هاد لا كورب كيف قلنا كتسمى بارابول بارابول سا مارش. وهذا كيتسمى لا تيت دو بارابول سا مارش. دونك هادي هي لا كورب ديالنا. وإلا شفتو كاع معايا في الطابلو دو فارياسيون كيف لقيناه la fonction est décroissante, croissante, décroissante, croissante. D'abord, on va voir un autre exemple. Donc, l'exemple 2, ou bien l'application 2, radis combat la forme. Donc, étudier les variations des fonctions suivantes, puis tracer la courbe C de F. Et pour chaque fonction, de la courbe d'L. Donc, radis nkhali لكم هاد l'application ديروها نتوما وaprès نديرو ليها la correction les vidéos جايين. D'abord, on va passer à un autre exemple ou bien une autre forme de fonction qui va نتعاملوا معها.